العاشرة بتوقيت جرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: وزارة الصحة الفلسطينية تعلن تسجيل أول وفاة بفيروس كورونا في القدس، وارتفاع حالات الإصابة المسجلة في تونس والسودان وعمان. ترامب يعرب عن ثقته في أن بعض الولايات ستنجح في إنهاء حالة الإغلاق واستئناف النشاط الاقتصادي خلال أسابيع. والوفيات الناجمة عن فيروس كورونا في الولايات المتحدة تتخطى حاجز 35,000. السلطات الصحية في روسيا تسجل أكثر من 4700 إصابة جديدة بفيروس كورونا، في أعلى زيادة يومية مسجلة منذ بدء تفشي الوباء. أطباء في اليابان يحذرون من انهيار النظام الصحي ما لم تخصص الحكومة مزيدا من الدعم للمستشفيات. العاشرة بتوقيت جرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: وزارة الصحة الفلسطينية تعلن تسجيل أول وفاة بفيروس كورونا في القدس، وارتفاع حالات الإصابة المسجلة في تونس والسودان وعمان. ترامب يعرب عن ثقته في أن بعض الولايات ستنجح في إنهاء حالة الإغلاق واستئناف النشاط الاقتصادي خلال أسابيع. والوفيات الناجمة عن فيروس كورونا في الولايات المتحدة تتخطى حاجز 35,000. السلطات الصحية في روسيا تسجل أكثر من 4700 إصابة جديدة بفيروس كورونا، في أعلى زيادة يومية مسجلة منذ بدء تفشي الوباء. أطباء في اليابان يحذرون من انهيار النظام الصحي ما لم تخصص الحكومة مزيدا من الدعم للمستشفيات.